قال لك اسيدي لو كان الجزائر تاهلت للمونديال 2022، المغرب ما كانش غيوصل نصف النهايه، كانت الجزائر هي اللي غتوصل. شفناكم دابا اش درتو، شهدكم حالتكم وياكم. ويلي واش هذاك اللعب؟ ويلي سويسرا كانت لعبه بوحدها، ما عندكم لا دفاع لا هجوم لا حارس لا حتى شي حاجه، لا ماء لا حليب لا عدس، ما ديتو لا كاس العالم، ما ديتو قفطان، ما ديتو الصحراء، ما ديتو حتى شي حاجه، ديتو غير العيب. هذاك ديتو العيب بزاف ديال الشوهه. العالم كامل عارفكم بواله كتبولوا في حوايجكم، والبارح خريتو في حوايجكم في سويسرا. يا ويلي، ايوا ماشي مشكل، ماشي مشكل، ما بقاش فيكم الحال. ياك نتوما والسينيغال خاوه خاوه، الجزائر والسينيغال خاوه خاوه. ايوا نتوما مشيتو نتوما وياهم، غير هما طلعوا ما كيسواوش، ما كيسواوش. طلعوا في طيارتهم وخلاوكم من موراهم. كان عليهم يتسناو، كان عليهم يتسناو حتى تركبوا في طيارة واحدة، من هنا تينقصوا عليكم شوية ديال المصاريف، وحتى نتوما تنقصوا عليهم شوية ديال المصاريف. مع هما عندهم ازمة، وانتم حتى نتوما مع داك اللوطيل ديال نجمه فين كنتو في الميريكان، فين حاطينكم في وسط الزبال وفي وسط الفوضى وفي وسط باش تقاسموا المصاريف ديال الطيارة، فهمتي؟ يجيو غيحطوكم نتوما الاولين ياك في المطار هواري بومدين، ومن بعد يكملوا هما الطريق. ايوا كنخلاوكم، ماشي مشكل، ماشي مشكل، ماشي مشكل، الدنيا هانيه. ايوا الله يوصلكم على خير، الله يوصلكم على خير. ها وبولو، بولو قبل ما تطلعوا في الطيارة، غتبداو عاوتاني الطيارة حتى هي تخنزوها. بولو قبل ما تطلعوا في الطيارة ويلا توصلوا في الحال بارد، تنعسوا بكري باش تفيقوا بكري، تشدوا الطوابير. يلا يلا الطوابير كيبداو عندكم مع 6 الصباح ياك. مساكن مساكن. ايوا ماشي مشكل، ماشي مشكل. هانتوما كاس العالم الجاي يكون خير. غير هاد المرة حاولوا شي شوية تخدموا على ريوسكم، ما ديروش بحال هاد الشوهه اللي درتو هنايا، طالعين بالدفيع الدفيع الدفيع الدفيع، وفي الاخر تليتوها بالمسرحيه نتوما والنمسا. درتو واحد المسرحية، حتى المسرحية ما فلحتوا فيها، وحتى الكذوب ما فالحين فيهم، مسرحية مفروشه. قولوا لي حاجة وحده نتوما فالحين فيها، تخرج العينين، النيف يا جدك، وتخرج العينين والسرقة. اي حاجة شفتوها ديالكم، واللي ما شفتوهاش عندكم فيها النص. اي حاجة كتسرقوها ديال ماليها كتقولوا ديالنا. لا لا هذه فيها number 1 عادي كاع. والبول في حوايجكم عادي، هذه صراحة هذه number 1. ايوا سير شوفوا، اما ما يبقاش فيكم الحال، هاتني هانيه، فهمتي؟ راه مرة ايكامبي، مرة اوسيمين، مرة سويسرا، الحياة هي هذه، الحياة هي هذه. ما عندنا ما نديروا لكم شي، يكون خير. هي ما تبقاوش حاضرين المغرب وخدموا كي كيخدم المغرب، ديك الساعة غادي تنجحوا، غادي تنجحوا، غادي تنجحوا.